مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في هذا الخبر. لكن قبل الدخول في التفاصيل، لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلكم كل جديد عن أخبار المغرب. والآن إلى التفاصيل. أصبح موقف المغرب بشأن النزاع الروسي الأوكراني أكثر وضوحا، إذ صوتت المملكة لصالح القرار الأممي يدعو موسكو إلى سحب قواتها من أوكرانيا وتحقيق سلام شامل وعادل ودائما في كييف. وأدانت الجمعية العامة للأمم المتحدة روسيا مرة أخرى بسبب حربها ضد أوكرانيا، ودعت موسكو إلى الانسحاب الفوري وإنهاء القتال. وبعد مرور عام على انطلاق العملية العسكرية الخاصة في أوكرانيا كما سمى الرئيس الروسي فلاديمير بوتين، أيدت 141 دولة القرار الداعي إلى سلام شامل وعادل ودائم في أوكرانيا، وامتنعت 32 دولة عن التصويت، بينما صوتت ضد القرار 7 دول من بينهم روسيا. وامتنعت الجزائر عن التصويت لصالح القرار الأممي، وهي المرة الثانية التي تنهج هذا الاختيار داخل أروقة الأمم المتحدة. في الوقت تبنت الجمعية العامة للأمم المتحدة قرار يطالب روسيا بالتوقف فورا عن استخدام القوة ضد أوكرانيا، ويدعو المغرب إلى التشبث بمبدأ عدم اللجوء إلى القوة في تسوية النزاعات بين الدول، وتكثيف الحوار والتفاوض بين الأطراف، وتشجيع جميع المبادرات السلمية. جدير بالذكر أن المغرب كان قد امتنع عن التصويت وغاب عن الجلسة الاستثنائية للجمعية العامة للأمم المتحدة في مارس 2022 التي انتهت بالتصويت على قرار يدين الحرب الروسية على أوكرانيا. وقبل النزاع المسلح بين البلدين الجارين في أقصى شمال أوروبا، كانت العلاقات المغربية الروسية تعيش على وقع المد والجزر، إذ لم تشهد استقرار واضح إلا بعد الزيارة التي قام بها الملك محمد السادس عام 2016 إلى موسكو ولقائه الرئيس فلاديمير بوتين وتوقيعهما على تفاهمات استراتيجية. وفي أكتوبر 2017 وقعت الرباط وموسكو 11 اتفاقية، 3 منها في مجالات الطاقة والصناعة والزراعة، وارتفاع حجم المبادلات التجارية بين البلدين من حوالي 200 مليون دولار عام 2001 إلى 1.5 مليار دولار في 2016. واحتلت روسيا عام 2016 المرتبة التاسعة في قائمة الدول المصدرة للمغرب، والمرتبة 22 في قائمة المستوردين منه. وتربط المغرب والطرفين المتنازعين علاقات اقتصادية مهمة، خصوصا في ميادين الاستيراد وتصدير المواد الفلاحية، ما يجعل توازن المصالح عاملا حاسما في طرح أي موقف علني من الحرب الحالية. وسجل المغرب في تفاعله مع النزاع أنه يتابع الأزمة المندلعة بين الطرفين بقلق ويتشبث بالوحدة الترابية لجميع دول هيئة الأمم المتحدة. وتبنت الدول الغربية رزمة جديدة من العقوبات ضد موسكو ردا على هجومها ضد أوكرانيا، تشمل خصوصا استبعاد العديد من البنوك الروسية من نظام سويفت المصرفي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.